unsere Spieler was zu tun ist und kennen diesen Rhythmus, weil wir schon seit Wochen in diesem Spiel und dementsprechend gilt es sich zu konzentrieren und das abzurufen, was wir müssen, damit wir schlussendlich dann als Sieg vom Platz gehen können. اعتقد ان احنا مع حضرتك حق لكن احنا لعيبتنا عندها خبرات كبيره جدا انها تقدر تتعامل مع ريتم زي كده مش حاجه جديده عليهم. احنا من السنه اللي فاتت واحنا تقريبا الموسم اللي فات برضه كان جينا لحظات كده في الموسم كنا بنلعب بالريتم ده، لعيبتنا متعوده على الريتم ده وعارفه تتعامل معاه ازاي، عندهم الخبرات كيفيه التعامل مع الريتم ده. لكن احنا بنحاول طبعا نطلع احسن ما عندنا. بكره بالتاكيد عندنا قائمه كبيره جدا من اللاعبين، هي لاعبين كتير مميزه، فبالتاكيد بكره هيبقى في تغييرات او تغييرات في التشكيله او ناس هتلعب اول مره، لكن ده مش مكانه النهارده ان انا ولا وقت ان انا اقول قبل المباراه مين هيموجود ومين مش موجود او تشكيل، التشكيل بيتم اعلانه قبل المباراه مباشره. لكن في النهايه اي 11 هيكون بيدرب المباراه انا متاكد واثق فيهم وعارف ان هم هيقدروا يتعاملوا ازاي مع الموقف اللي احنا فيه والضغط ده، لان خبراتهم تسمح بده. اهم حاجه بالنسبه لي هي بكره هتبقى عنصر التركيز، نقطه التركيز دي هي اهم حاجه، ان اللعيبه تبقى قمه تركيزها تقدر تطلع كل ما عندها عشان تقدر تتخطى ماتش صعب زي ده. محمد عمر من مصر حدث الرياضه، لعبت مباراه قبل يومين في كاس العالم للانديه والفرق المشاركه كلها جت قبل البطوله بايام وحضرت للبطوله عكسكم انتم اللي عندكم ضغط مباريات، هل هذا سبب انه ممكن ما تحققون اللقب كونكم المرشح الاول؟ Im Gegensatz zu den anderen Mannschaften, wir haben hier fast eine Woche in Vorbereitung gemacht und die sind ausgeruht, die warten auf euch. Und bei euch ist es ganz anders. Heißt das dann, dass ihr fast kaum Chancen habt dann für diesen Titel, dann im Gegensatz zu den Gegnern, wo ihr dann Favorit eigentlich seid? Nein, natürlich nicht. Unsere Spieler kennen solche Spiele. Also es ist ein Halbfinale. Wir können ins Finale kommen, wir können einen Titel holen. Wir haben in diesem Jahr noch keinen Titel geholt. Wir haben drei Wettbewerbe gespielt und noch keinen Titel geholt. Also da muss jeder Spieler muss so leise sein, um endlich in dem Jahr einen Titel zu holen, dass wir das dementsprechend dann auch so umsetzen, wie wir uns das vornehmen und alles dafür tun und nicht jammern, okay, zu viel, die haben eine Woche Pause, ja, okay. Ist vielleicht auch gut, wenn man regelmäßig spielt, weil dann ist man im Rhythmus. Ja. Wenn man natürlich auch wieder längere Zeit dann nicht spielt, dann braucht man wieder gewisse Zeit, damit man ins Spiel reinkommt. Und das haben wir nicht. Wir laufen auf Hochtouren und dementsprechend bin ich überzeugt, dass das kommt. لا خالص، انا متاكد عارف واثق في لعيبتي جدا وعارف ان هم مقدرين حجم المسؤوليه جدا وان هم هيعملوا كل حاجه عندهم عشان خاطر احنا لغايه دلوقتي اول موسم لاول موسم شاركنا في ثلاث بطولات خسرنا نعتبر ثلاث بطولات اللي احنا شاركنا فيهم، فاللعيبه عارفه المسؤوليه دي كويس جدا ان الموضوع ما فيش مجال فيه تهاون، لازم اقصى ما عندنا عشان خاطر ناخد اول بطوله النادي الاهلي، النادي الاهلي يخسر ثلاث بطولات دي مش حاجه هينه. فاللعيبه مقدره المسؤوليه دي جدا وعارفين ايه اللي قدامهم وايه اللي احنا محتاجينه، واحنا داخلين على نص نهائي او قبل نهائي، قبل نهائي بطوله اسمها قبل نهائي، لازم تدي فيه كل حاجه، فاللعيبه عارفه مسؤولياتها، احنا عارفين مسؤوليتنا، مركزين، ما عندناش مجال للشكوى وان احنا نشتكي احنا تعبانين والتانيين مريحين، مفيش الكلام ده، مش هندور على اي اعذار. وخصوصا ان برضه ممكن واحد يبص للموضوع من ناحيه ثانيه، ان احنا بنلعب ماتشات معناه ان احنا رتمنا كويس، ان احنا داخلين في رتم ماتشات عكس فرق ثانيه ممكن تكون لما تاخد اجازه طويله تحتاج وقت اطول عشان تخش في رتم الماتشات، يعني احنا تركيزنا حاضر ذهنيا حاضرين وقادرين وان شاء الله باذن الله احنا هنعمل كل ما نقدر عليه عشان نقدر ان احنا نخطى ماتش بكره وناخد اللقب ده المهم جدا مننا.